ضحكتي وبكاي وحتى الجرح في بعدك يغزيني وهالليبة. أنا ملي في هالدنيا سواك طالت الغيبة. تصدق قد ما حنيت أشوفك في زوايا البيت وأسولف معك عن حزني وأحس إن أنت تدريبة. أنا مني في هالدنيا سواك طالت الغيب. تصدق قد ما حنيت أشوفك في زوايا البيت وأسولف معك عن حزني وأحس إن أنت تدريبة. أنا ملي في هالدنيا سواك طالت الغيبة. شو عم تساوي فيني يا سمر؟ كيف عم بحبك لهالدرجة بالرغم من اني تعبت كتير؟ ليش ما عم بقدر بعد عنك مع اني قررت انهي هالعلاقة؟ أكثر من مرة قلت بدي أهرب منك وأنسف وجودك بحياتي، بس ما عم بقدر بنوب. كل مرة بقول فيها رح أنساك ما بلاقي حالي إلا رجعت وصرت بين إيديك. أحيانا بتطيري من بين إيدي مثل الريشة وبتعذب كتير، وأنا عم بتحمس وعم صير عصبي. حاولت بعدك عني بس ما قدرت. وباخدك بنفس الوقت. ما فيك تبعد عني. عم ندور حوالين بعضنا بدون ما نحس. منبعد شوي ومنقرب شوي، وأنا معك ما بحس بوجودي. أحيانا بجن وأحيانا بطير مثل الفراش. وقت بتضايق وبعصب منك وببعد عنك بحس في شي عم بيرجعني إلك. يا ريت كل الناس بيقدروا يشوفوا هذا الشي اللي بيناتنا. بدي أرقص معك، وأنا ما رح أتركك في حياتي لو شو ما صار لحتى تموت الموسيقى اللي جواتي. كون متأكد. شسوي بالألم والآه، ولكن البقاء لله يصبرني على بعدك، وذا حظي. Eylül kaçar.